سلام، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير وانتم كتشاهدوا هاد les vidéos، وكنتمنى يلقاكم هاد الفيديو في احسن احوال، وكنتمنى تكونوا على خير وبخير وما ناقصكم حتى خير، وكنتمنى تكون احوالكم كاملين مزيانه. البنات، قبل ما نبداو الفيديو كنبغي نقول لكم ما تنساونيش من les likes واشتراك في القناة. عندي les likes ناقصين مقارنة مع المشاهده. كنتمنى تخليو لي les likes و commentaire، وكنتمنى تشاهدوا القناة ديالي وتدعموها باش حتى هي تكبر وتزيد القدام. البنات، فضلا منكم وليس امرا، كنتمنى تدعموا القناة ديالي. القناة ديالي صغيرة وصغيره بزاف، وكنتمنى تعاونوني باش تطلع القناه. وشكرا لكم كاملين، كنشكركم كاملين، الناس القدام والناس الجداد اللي عاد انضموا للقناة، كنقول لكم شكرا. الفضل ديالكم باش هاد القناة غادا تكبر وتزيد القدام، بالفضل ديالكم باش انا كنستمر في هاد القناة. غنشارك معكم اللوبيا البيضاء اولا اللوبيا اللي كنرطبو ليلة من قبل في الماء. اللوبيا حتى هي راها مفيدة للجسم ديالنا ومفيدة للصحة ديالنا، كيف ما كنعرفوا الفوائد ديال القطاني كالعدس والحماص واللوبيا، جميع القطاني راه كاملين تنعرفوا الفوائد ديالها. هنايا راه عندي انايا نص كيلو ديال اللوبيا رطبتها في الماء ليلة من قبل. وقبل ما نبداو الفيديو كنبغي نقول لكم ما تنساونيش من les likes واشتراك في القناة. بسم الله على بركة الله نبداو المقادير. هنايا خطيت كوكوط وعندي نص كيلو ديال اللوبيا اللي رطبت في الماء ليلة من قبل. ومطيشه محكوكه، جوج ديال المطيشات كبار، 4 ديال الفصوص ديال الثومه محكوكه، معلقه كبيرة ديال مطيشات الحك، طيب ديال الحامض مصير، قزبر ومعدنوس، وتقريبا واحد نص كاس ديال الزيت العادية، معلقه ديال الكمون، راس المعلقة ديال السودانية، راس معلقه ديال البزار، معلقه ديال الفلفله الحمراء اولا التحميره. وهنا عندي جوج ديال الحارات، جوج عويدات ديال القرفه. هذا هو السر ديال هاد اللوبيا باش كتجي بنينه وكتجي مختلفة على اللوبيا العادية اللي كنطيبو. انا ما غنزيد لا لحم لا حتى شي حاجة. هاد العويدات ديال القرفه راه كافيين باش ينسموها وباش يعطيوها واحد المذاق. كنتمنى تجربوها وتردوا عليا، قولوا لي كيفاش جاتكم هاد اللوبيا. وهاد اللوبيا انا غنشحرها اولا غنقليها عاد باش غنروي بالماء. الماء كندير الماء طايب، ما كنديروش الماء بارد. كنا كنعرفوا القطاني ما كيبغيوش الماء بارد، خصوصا اللوبيا الا درنا لها الماء بارد راه ما كتبغيش طيب اولا كتقصاح. كيف ما كتشوفوا انا غنقليها حتى تشرب ديك اللقامه اولا تنشف من ديك مطيشه. كيف ما كتشوفوا عاد غادي نرويها بالماء طايب. هنايا كانت شربات لينا داك la sauce وديك اللقامه، وغنروي بالماء طايب كيف ما كتشوفوا، وما غنسدش عليها الكوكوط، غادا غير نغطيها وغنحسب ليها ربع ساعة صافي راه غتكون اللوبيا واجدة. كيف ما كتشوفوا غنغطي عليها وغنخليها 15 دقيقة، ما كنزيروش عليها اولا ما كنسدوش عليها الكوكوط بالصفاره، غير كنغطيوها وكنخليوها طيب. ومن بعد ما دازت 15 دقيقة ها هي اللوبيا واجدة ما شاء الله تبارك الرحمن. غنتسنى عليها حتى تشرب ديك la sauce ديالها صافي، وغنطفي عليها النار. درت لقامه كاملة ما عدا الملحة، ما كنديروش الملحة مع لقامه اولا في الاول كيف ما كنعرفوا. القطاني كاملة ما خصناش نطيبوها بالملحه، لحقاش الملحة ما كتخليهاش طيب، كتاخذ وقت طويل في الطياب. الا درنا الملحة في الاول كنخليوها حتى كتبقى ليها 4 ديال الدقائق اولا 5 ديال الدقائق عاد كنزيدوا الملحة. وهنا من بعد ما طابت اللوبيا غنزيد واحد المعلقة ديال الملحة وغنتسنى عليها واحد 4 دقائق اولا 5 دقائق صافي، وغنطفي عليها النار. غتكون اللوبيا ديالنا واجدة، غير كتشرب ديك الملحة صافي وكنطفي عليها. الملحة هي اللي ما كتخليش اللوبيا طيب اولا القطاني، واللوبيا ما كتبقى ملي كطيب ما كتبقاش مجموعة، كتحل اولا ديك اللوبيا كتقسم على جوج، كتبقى لينا غير الجلفه. السبب هو الملحة الا درناها في الاول ديال الطياب. هذاك الشيء علاش كتبان لكم اللوبيا بقات عندي مجموعة ما تحلاتش وما بقات كيف ما هي، ما تبدلش الشكل ديالها، بقات الحبة ديالها مفروزه. عكس الا درنا الملحة راه كتخليها تحل اولا كتخليها كتقسم على جوج. كنشوفوا كتبان لينا اللوبيا راها مفرته وفي نفس الوقت ما كتكونش طايبه. هنا من بعد ما طابت راه طفيت عليها البوطه، وكان هذا هو الشكل الاخير ديال اللوبيا. كيف ما كتشوفوا راه الحبة ديال اللوبيا بقات صاينه وما مفرته ما مقسومة لا على جوج لا والو. كيف ما كتشوفوا هاد اللوبيا راه ما شاء الله تبارك الرحمن جات غزاله المذاق، كنتمنى تجربوها. والسر ديال هاد اللوبيا هو داك العويدات، كيف ما قلت لكم العويدات ديال القرفه كيعطيوها المذاق ديال اللحم اولا ديك البنه ديال اللحم. كنا كنعرفوا القرفه كتواتى مع اللحم، وكنا كنعرفوا اللوبيا كنديروا معها سوا الدجاج اولا اللحم اولا كل واحد وشنو كيزيد على هاد اللوبيا. انا ما زدت عليها لا اللحم لا الدجاج، زدت غير دوك العويدات ديال القرفه ودوك ديال جوج ديال الحارات. القرفه كتعطيها واحد المذاق، كنتمنى تجربوها وتردوا عليا. خليو لي البنات في ال commentaire قولوا لي كيفاش جاتكم هاد اللوبيا وكيفاش جاتكم الطريقة باش انا طيبت اللوبيا. خليو لي في ال commentaire الراي ديالكم كيهمني. كان هذا هو الشكل الاخير ديال اللوبيا، والان ما بقى لي الا نقول لكم سلامه عليكم، تبقاو على خير، خليت لكم الراحة في امان الله.